مصطفى، مصطفى. ها ابوي ها. تعال ليلى، تعال تعال استريح. ها ابوي. وليد مصطفى، عندي موضوع اريد اسولف وياك فيه. قول ابوي قول. اسمعني. سمعك. وليد انت كبرت وهاي والدتك لوحدها ضلت. ايوه. واحنا هم نحتاج واحد يساعدها، مرة كبيرة. نعرف. شنو قصدك تتزوج؟ ابوي عندي صديقي عنده بنية حلال. اي. فقال لي ليش ما تاخذها مصطفى؟ وهم احب اسمع من عندك. مو مشكلة ابوي. انا موافق. ماشي ابوي. نروح نشوف البنية هناك ويصير خير ان شاء الله. انا هم راح اخابره وارجع له خبر ان شاء الله. ان شاء الله. عبد وليد السبع. دلع ابوك. طيب حبه. يلا ابوي يلا. يلا. فرح اللي بني دعمته احساس. ابوي احكي شلون جمالها؟ اقصد امشي اخلاقها. ابوي حسب ما حكالي صاحبي. اي. البنية تقول لي القمر قوم وانا قاعد بمكان. شنو هو؟ اي وداعتك وليدي. نطلع نام الساعة 10 خلاص. خلينا نقعد وياها. امشي يلا ابوي يلا. وفا احنا صاحب وفا، احنا صاحب وفا. يلا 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 يلا. السلام عليكم. اهلا وسهلا. شلونك ابو حسين؟ الله يخليك. الله يخليك، تفضل. الله يخليك. يلا يلا. تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. سهلا. بس اخذ بها برا. شي ايش فيك ابوي؟ شبيك؟ انا ما طالب بيبسي. لا ما طالب طبك مرض. وشنو طب مرض؟ عشان بيبسي مالته؟ شلك؟ بس انت شربت ال glass كله. يعني كذب العالم وتخلي شوي من ال glass هاي انت ما شاء الله. اسكت. اي طبعا اسكت لان اخويا ابو حسين انت تعرف اليوم على مود ايش جايين وعلى شنو جايين بالضبط؟ جايين نطلب ايد بنتك الابن مصطفى. نطلب ايدها؟ اي. بابا انا اريد المهرة، شو علي بيدها؟ ابني هي كلها لك، هي وايدها. والله حتى رجلها؟ كل شيء. كمل ابوي كمل. اي يا اخوي، فهذا ابن مصطفى اكيد تعرفه، غني عن التعريف. جزء مشترك بقناتي. اي فنحب نسمع من عندك اخوي. انت اخوي وعزيز علي، ان شاء الله لي الشرف، بس مصطفى عنده شهادة موهبة. والله انا بصراحة شهادة ما عندي. بس عندي موهبة، صار هواي يعني اغني، طلعت بمهرجانات، الحمد لله والشكر. تقدر تسمعنا شيء؟ صديق كذي اكيد راح اسمعك. وسمعنا هاي الاغنية مالتك دائما تغنيها، حلوة. مو حالفين نضل سوا؟ ايه حلوة. مو حالفين نضل سوا، شو بطلت جنك، هو انت منك ينشبع حتى انا مل منك. بس كده. ابو زين اغني لك؟ وهذا صوت؟ والله اخوي انا ما اعرف شو بالبيت صوته حلو، بس هنا شو صار صوته مزنجر. لا ابوي انا اصلا استحرط. اصلا انا اكره الاغاني. عافية ابنك. لا هو اصلا بعد ما يغني. انا موافق اعطيك المرة بس بعد ما تغني. لا بعد ما اغني. سمعنا مبروك اخوي. تمام، شايفين كل الخير ان شاء الله. خير للجميع ان شاء الله اخوي. يعني وافقت؟ ان شاء الله. مبروك وليدي. يعني وافق؟ وافق وليدي، شايف؟ ابوي قلبك ابوي كله فضلك هذا، ما انسانك اياه. دلل وليدي، دلل وليدي. اشكرك ابوي. اخوي ابو حسين خلينا نشوف البنية. ان شاء الله تدلل. إيه خلينا نشوفه، خلينا نشوفه. خلي يشوفها خطيبته بعد. بابا قوم ساعدتك. ها شنو؟ شنو هاي؟ هذا ابنه لو بنته؟ بنته وهذا شيء. انت متاكد شايفه قبل؟ ما شايفه، بس هو سولف لي عليه. بابا صدق تحكي؟ خليني اقوم اشوفها زين اتاكد من عندها. شنو هاي؟ هاي ولاك يا هاي؟ لو بعد وجهي كعكه ابو سمسم، هي تتفرق قمر تقعد بمكانه متاكد؟ ويا مالي بطلت حق احزن. لك ام دحظي، ام دحظي، شبيك؟ لك طلعت جقمه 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 جقمه.